السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة المطبخ المغربي مع هدايا. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا وصفة رائعة ديال الكب كيك بالحامض، كيجي ولذات بزاف وهشاش. تابعوا معايا الفيديو باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. ونبداو على بركة الله. غادي ناخذ بيضة وحده، غنضيف ليها كاس ديال السكر سنيده، القشرة ديال 2 حامضات محكوكين مع ساشيه ديال سكر الفاني. غادي نطربوهم مزيان حتى يذوب لينا داك السكر ونحصلوا على قوام شبه كريمي. من بعد غادي نضيف لهم نص كاس ديال الحليب ونص كاس ديال الزبده مذوبه ونص علبه ديال ياغورت بنكهه الفاني. من بعد ما تجانسوا لينا المكونات غادي نزيدو كيس ديال خميره الحلويات وما بين كاس ونص حتى 2 كيسان ديال الطحين. كميه كتبقى على حسب نوعيه الطحين وعلى حسب نوعيه الزبده. انا هنا احتاجيت 2 كيسان ديال الطحين. من بعد كنحصلوا على خليط بهذا القوام، كنخويوه في شي بلاستيك غذائي باش يسهل علينا نعمرو الكويغطات ديال الكب كيك. من بعد كنعمرو 3/4 ديال الكويغطات ديالنا ديال الكب كيك من بعد ما كنكونوا فرشناهم في المول. غادي ندخلوهم للفران حتى يطيبوا. كاب كيك من بعد ما كيخرج من الفران كيكون بهذا الشكل، كيجي طالع كيجي خفيف. نقدروا نقدموه غير هكا مع رشيشه ديال السكر كلاصي. انا هنا غادي نزينو بالكريم شونتيي اللي نستنتها بنكهه الحامض، وغادي نحط عليها طريف ديال الحامض كتزين. وهكا كيكون الشكل النهائي ديال الكاب كيك ديالنا. كيجيو لذات بزاف. كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم. كتجي فيهم ديك النسمه ديال الحامض. وكما كتشوفوا القوام ديالهم كيكون اسفنجي، كيكونوا خفاف. كنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم، وشكرا بزاف على المتابعه. الى فيديو اخر ان شاء الله وصفه جديده.